ختامه مسك وجمال مع عارضة الأزياء والإعلامية والممثلة أيضا ليلى حديوي. مساء الخير ليلى، مرحبا بك مساء معنا. النور، مساء النور، مساء النور أخبارك؟ على الجمهور يا مينيكس. مرحبا بك هذا ليلى. ضاي ضاي. نهار كبير هذا. الله يبارك فيك، اش اخبارك يا زينب؟ ça va très bien، merci. ça fait longtemps من مرحبا رمضان اللي فات مع من رمضان ديال شحال هادي. exactement. اش اخبارك؟ لاباس عليك؟ مع حاتم ايدار فاش كنت حاضره معنا. oui، مرحبا بك. الله يبارك ça fait plaisir. فيك. مرحبا امينيكس، جمعك الامل مع ليلى حديوي او لا الصداقة قبل؟ ليلى كيعجبوها الاغاني ديالي من شحال هادي. علاقة حب قديمة في اغاني امينيكس. فهمتي، فليلى مغرمه بالاغاني من شحال هادي. c'est vrai en فهمتي؟ plus. من انا وياك وانت معجبة من نهار بأمينيكس؟ اللي خرج يعني امينيكس، اللي سمعت ال premier tube ديالو عجبني، واخا ما كنتش كنعرف شكون هو ال personnage، et كنت دائما نتبع عن قريب داكشي اللي كيدير، وزعما عجبني داكشي اللي كيدير، parce que à chaque fois كنسمع اغاني ديالو تنمشي مع le rythme، ماشي كنبدل، حيت كاينين اغاني اللي كتسمعهم دغيا tu changes ولا هذا. donc هو عجبني من النهار الاول اللي بدا. شكون اللي قلب انه يدير le premier contact avec l'autre؟ تلاقينا داكشي هكذا بالصدفه، بالصدفة. في برنامج تلفازي، voilà. وانا اصلا معجب بليلى من شحال هادي. ويلي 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 الافلام ويلي. ديالها، ال style ديالها، داك الشيء، فهمتي، هي اصلا تيتيزه. merci merci. اليوم تنحتفلوا بامينوكس، تنحتفلوا بالموسيقى ديالو، وتنحتفلوا ايضا بشخص مثير للانتقادات. قلناها بزاف في الحلقات، ربما تا ليلى طالوها بزاف ديال الانتقادات في الفترة الاخيره. شتي زين. كيفاش كتعاملي معاهم؟ شتي زين، واحد القضيه، اذا ما كانش عندك الانتقادات ça veut dire que ما راك tu n'existes pas، راك ماشي مهم. donc ولا بد خص يكون الايجابي والسلبي. امينوكس جا ولد الشعب، جا دغيا طلع، ما عاونو حتى شي حد، حتى شي برنامج، ما حتى شي حاجه، باغاني ديالو، الكبير والصغير كيتصنت ليه، donc c'est normal غيضر الاذهان ديال الناس. وكاينين شي وحدين اللي قبل منه في الساحة وما ما تعرفوش، donc y a beaucoup de choses. هو ولد قاري ليلى حديوي، واعي. كيفاش كتعامل مع الانتقادات ملي كتوجه لها؟ انتقادات، انا شوف، كناخذ السلبيات والايجابيات. ولفت tellement تنقرا ال positif ال négatif، ما عنديش مشكل يعني. ليلى كتقرا les commentaires ديالها. انا تنقراهم كاملين les ما commentaires. فهمت والو، لقيتها كتقرا les commentaires، قلت لها واش كتقراي كل واحد؟ قالت لي كنقرا كل واحد، كنبلوكي كل واحد. لا ماشي اللي oui كيقول mais هضرة c'est vrai ماشي. que تنقرا كاع les commentaires، parce que الجمهور، les fans اللي كينتقدوني ولا اللي كيعطيوني des choses positives، خصني نسمع لهم شنو كيبغيو، شنو ما كيبغيوش، donc خصني نكون قريبه لهم. c'est pour ça que كنمشي مع style ديالهم، voilà، donc باش نبقى قريبه لهم. ليلى والسيلفي. انا والسيلفي، راه جبت التليفون باش ندير السيلفي. غاديري السيلفي اليوم انت وامينوكس؟ ولا بد من اليوم بلاطو تغريده، bien أكيد. sûr. اليوم كنحتفلوا بامينوكس، احد اهم الاسماء الاكثر او الاكثر الاسماء الاكثر مشاهده على يوتيوب في 2016. امينوكس، ملايين الناس تابعوك، 45 مليون presque. اكثر من 45 مليون مشاهده في la chaîne ديالي في 2016. تبارك الله. تبارك الله، تبارك الله. يعني من ضمن les chaînes اللي تشافوا بزاف في المغرب في 2016. ليلى حديوي، هادشي علاش بغات تحتفل بك اليوم؟ جبت لي واحد المفاجاة ما فراسوش، وكنتمنى تعجبك، donc نمشيو ونستقبلوا مفاجاة ليلى حديوي الامينوكس، تغريده. ما كاين ما احسن، ما كاين ما احسن، ما كاين ما احسن، انت اللي كاينه وما كاين ما احسن، ما كاين ما احسن، ما كاين ما احسن، وراه كانت باينه، راه انت اللي كاينه. شكرا لك.